بسم الله على بركة الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، صلوا على الحبيب. toujours نفكركم ب l'adresse تاعنا، رانا في مستغانم في صلامان en face pharmacie بريكي. numéro التليفون تاعنا 07 99 64 85 23. اليوم بالمناسبة صافي اليوم عيد الام يا بشير، هيا bonne fête. فيها ماتنا وفيها خواتاتنا، فيها كل شيء، bonne fête. المهم اليوم دخلت بدعية تاع مغري فيها ال grande taille الكبارات، سمحنا في الكبارات شويه، باغيين نسلكوكم ان شاء الله يا البشير. دخلت بدعيه، روحي خطفي الحاجه، ارواحي ولا اللي يبغي امه، اللي يبغي عجوز، اللي تبغي عجوزتها. المهم دخلت بدعية شابه بزاف، فيها حتى ال 4 XL في المغرب و prix très très مليح مليح شباب بزاف. صافي هذه درناها spécial الكبارات، كبارات اللي هما ميماتنا هما كلشي. يالك مدام شابه بزاف ان شاء الله. طي هذيك madame XL قدها، هذه spécial big size فيها حتى 3 XL يلبس 4. هذيك XL قدها، صافي XL تاع 2 XL normal ومغرب. ال L تاعها كبير، صافي هذه spécial big size فيهم. صافي جبت لكم les motifs فيهم كاع 3 couleurs 3 couleurs 3 باش ما نطولوش عليكم يا بشير. بالخف شحال la taille هذه. نتوما partagez commentaire، partagez commentaire شباب autocollant اللي تبغي امها اللي تبغي عجوزتها مرحبا بها، فيها حتى 4 XL اللي تبغي توخل لميمتها مرحبا بك. cadeau تاع اليوم ثاني تجي هذه، تجي كلشي. هذه دارت 395 mille، 395 الف، 395 الف. هذيك مدام بدعية مغرب، هذه 3 بشير كبيرة هذه، هذيك 2 XL قداه مدام. هذه spécial big size ال grande taille، هذه كي قداه ال trois تاعها كبيرة، دارت 395 الف، 300 395 mille، صافي 400 400 mille قل 5000 يا البشير. deuxième motif ثاني toujours 395 الف. autocollant commentaire شباب، طلعوا لنا ال live partage. كاين اللي مغبونه مسكينه في البدعية، partagez باش au moins توجوهم، ونحيو كاع الناس اللي تجي عندنا. مرحبا بكم وفوق العين والراس. شابه بزاف هذه في ال simple ثاني 395 الف، فيها 3 couleurs toujours 3 couleurs، فيها حتى ال 4 XL 3 XL 3 بصح تلبس 4 باش الوافيه وافيه. واه صافي les motifs حلينا لكم كاع ثلاثة تاع les couleurs باش ما نطولوش عليكم ولا ال live يطول والناس تكره. هذا شحال باش جبنا واحدة 3 خويا، دارت 395 الف. والله ما على بالي كاين تما، شوف تما سامو الله يحفظك اختي سامو، partagez ديري autocollant. مشكلة ولينا نديرو مسابقات والناس تغيظهم حالهم. هيا حبسناها، اللي تبغي ت partager في سبيل الله مرحبا بها. المهم تي partager وانا عليا السلعة شابه وال grande taille، grande taille وال quantité كاينه مرحبا. بدعية في الشباب فيها حتى 4 XL اللي امها عزيزه عليها عجوزتها جارتها، المهم وحده grande taille غير ديها لها. autocollant شباب commentaire، قلت لك نحيو كاع الناس اللي تجي عندنا، و dédicace les immigrés تاعنا اللي راهم يسلوا ماليهم ولا يجوا عندنا. قال لك من نشوفوكم نفرحوا، حنا تاني مرحبا بكم، من يجوا عندنا ماشي لا نفرحوا، نموتوا بالفرحه، نطيروا بالفرحه، نطيروا بالفرحه. جيبوا لنا غير دراهم غير تصدام معمر وصاي، نقولوا نبغوكم نموتوا عليكم. والله مرحبا بكم في اي وقت. هذا فيها 3 بشير، هذه كي مدام 3 قده، هذه كي مدام، هذيك ليمها، هذيك كي دايرة motif، عندي 4 تاع les motifs فيها، هذيك 3 قده وافيه، دار 395 الف، 395 mille، 400 mille قل 5000، وانت هي قلشتي ميمتك. واليوم بالمناسبة تاع عيد الام طيق ديريها لها cadeau، رانا محلين حتى 8 تاع الليل. مرحبا بكم. ايوا ماشي من جو تقول لك اودي ما كانش ومنا، احنا الحمد لله السلعة ما تقعدش باذن الله. المهم 4 تاع les motifs يا بشير، 4 تاع les motifs فيهم من L 3 XL، 3 XL لبس حتى ال quatre. واش صاي بشير؟ واش تقول لهم؟ مرحبا بكم، رانا قارعوكم. هيا مرحبا بكم. هيا. Toujours toujours ريتاج و la classe. مرحبا.